اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. ناشر الأموات، سبحان راحم العبرات، سبحان مقيل العثرات، سبحان موفي النعم، سبحان كاشف الغم، سبحان غافر الذنوب والموبقات.